بكتك الأرض أم بكت السماء، وحق الأرض أن تبكيك جهرا، وحق الكل أن ينعيك دهرا، وحق العبد أن يبكيك حرا. ولا نقوى على رد المنايا، ولو كانت تصيب اليوم بحرا، وبحر كنت في الحيين فيض، يفيض الخير في شطيه درا، وبحر الخد هذا اليوم يرثى رثاء فيك يا عماه مرا، ومثلك هل توفيه دموع إلى الصدر تجر الحزن جرا. وهذا الموت زائر كل حي، فصبرا في مجال الموت صبرا. رثاء في المغفور له بإذن الله تعالى سالم بن علي الحامدي. كلمات الشاعر أحمد السعيدي بصوت عبد الهادي العبري. تنفيذ استوديو صدى الإنشاد بولاية الحمراء 923 16 990.